سيدي مارك أنطونيوس، لقد أبليت بلاء شديدا في الحرب، ولكننا خسرنا. لا عليك سيدي، إنها كبوة وسنقوم منها. المهم ننام ونرتاح، فقد أمامنا حرب جديدة لنخوضها. اذهبوا الآن وناموا في أحضان زوجاتكم، فأمامنا 7 سنين أخرى من الحرب. لا لو كان كده بقى يبقى تشاو بيلو. تشاو بيلو تشاو يا كليوباترا يا كوكي يا كيلو. ايه كيلو دي؟ وانت بتنادي على كيلو طماطم؟ وبعدين الدوشة اللي انت عاملها كده على طول زيتة وزمبليطة، مش عارف الساعة كام في ايدك؟ حبيبتي 7 سنوات من الحرب الدروس، كم اشتقت اليكي. في الريحة دي الزفارة حبيبتي، دي ريحة دماء الأعداء. وريني كده. اوف دي ريحة طلاينة. ما هي مختلطة بريحة دماء جنودنا الشجعان. تبقى خسرت تاني. ما تقوليش كده، دي خسارة تكتيكية. اهو مرة خسرنا تكتيكي ومرة استراتيجي، ولا في مرة دخلت عليا كده وفي ايدك سبايا ولا مكاسب حرب؟ القرف ده. لقد خسرنا الحرب ولكننا لم نخسر المعركة. يعني 7 سنين راحوا هدر؟ مش كفاية وعدني تغير مراية النيش قبل ما تروح الحرب؟ بقالها 7 سنين مكسورة جابت لنا الفار يا مارك. حاضر حبيبتي، اغيرها بكرة ان شاء الله. ايه بكرة؟ بكرة دي فيها 7 سنين كمان. وبعدين انا عايزك تكلم امين محات السباك عشان حمام القصر بينقط. عينيا يا حبيبتي، حاضر اكلمهولك. حاضر. استنى واعمل حسابك تكلم مامي، جايه بكره بدري لازم تكلمها تقول لها الحمد لله على سلامتك يا ماما، الحمد لله على سلامتك، جايه من الجونه عامله حادثه بالباجي. ايه يا وليه ده، حرام عليكي بقى، قاعده تقولي لي غير وركب واعمل، بقول لك بقالي 7 سنين بحارب وانت جايه تقولي لي دلوقتي اعمل وسوي. انا بعمل كل ده عشان مين يا كوكي؟ مش عشانك. فرحتي بيك وانت بتحارب 7 سنين وراجع لي زي خيبتها. كليوباترا انت ما بقيتيش سبورتيف خالص على فكره. انا مش سبورتيف؟ طب اقلع بجد. ايوه بقى يا كليوباترا، انت يا كوكي يا بوكس يا سوبر. انت روح مخك راح لي فين؟ هات انا بقول لك اقلع عشان نقع الملون هنشره الصبح، ولا عايز ترجع الحرب دي بهدوم الحرب الوسخه؟ ولا هيروحوا يتخطب في القادة تقول لهم ايه؟ كليوباترا ما بتعرفش تنظف؟ يا وليه غسيل ايه يا وليه وتنقعي ايه؟ بقول لك بقالي 7 سنين ما شفتش جنس حرمة. ما تيجي اما احكي لك على المعارك. سلام يا اخويا. قال يا واخدة الروماني على معاركه، بكرة تيجي واحدة غيرك تشاركه. ويا مأمنة لديل الطلياني، بكرة يلعب بديله تاني. انت هتفتحي السيرة دي تاني؟ هفتحها تاني وتالت ورابع. هو انت لسه شفت حاجه؟ ما انت واخر عليا اسمها ايه دي اللي ما تسمى لانسر دي؟ اولا اسمها اوكتافيا، ثانيا انت اللي واخداني من عليها، انا كنت متجوزها هي الاول على فكره. ايه ايه نعم هي الاول والنبي، وهي الاولانيه دي هي اللي بتصرف على حروبك كده من الاول للاخر؟ هي اللي بتغسلك؟ هي اللي بتكويلك؟ هي اللي بتنضف لك؟ هي اللي بتستناك تيجي من الحرب تنكد عليها؟ طب انت فاكر لما سلدت لك الاساور الذهب بتاعتي عشان الحرب الاولانيه؟ ولا كيلاده؟ الكيلاده بتاعت رمسيس الثاني اللي رهنتها عشان حرب البطالمه. انت قلت لي هتجيب لي غيرها وما جبتش حاجه. انا خلاص خلاص ما بقتش عندي حاجه اروح بيها الحياه الاخرى. يا خيبتك يا كليوباترا، لا دنيا ولا اخره. انت بتعايريني يا كليوباترا. وسع كده، وسع من وشي حتى بمصنع السيراميك بتاعتي والسجاير، جبتها الارض وضيعتها. صدقيني هكسب الحرب دي واعوضك عن كل الايام الوحشه. هلبسك الصيغه من هنا لهنا يا بت. بقول لك ايه؟ ما تيجي نكتب اسامينا في كتب التاريخ. اوعى بقى كده، بعيد عني بلا تاريخ بلا جغرافيا بقى. روح شوف لك شغلانه كده ولا افتح لك كشك. يا ريتني يا ريتني كنت خدت اخي تاتون ابن اختي، كان زمانه مسدتني، ولا حتى كنت عملت لي مشروع كايزر زي الكايزر بتاعكم. انت مش شايف اوكتافيوس كبر بسم الله ما شاء الله، ربنا فتحها عليه وفتح بلدان كتير. والله العظيم ما في حد جايبني الارض غير احباطك ده. انا زهقت يا شيخ. وانا كمان زهقت على فكره. انت يا بت انت يا بت يا هنومه. سي مارك سي
سيمارك، الحمد لله على السلامة يا سيمارك. جبتي لي ايه معاك في الحرب بقى؟ هتحكي لي بقى دلوقتي ولا في المعبد بالليل؟ الله يسلمك يا هنومة، شوفي ستك عايزة ايه يا بنت. ستي؟ لهوي تعالي هنا يا بنت. نعم يا ستي. لفي كده، انت ايه اللي ملبسك كده؟ وبعدين ايه الكحل ده؟ وريني متكحلة ليه؟ انت مش عروسة النيل؟ عروسة النيل؟ قطيعة، احنا في موسم جفاف. جفاف؟ طب خدي ده وغوري من هنا يلا طرقينا. حاضر. عرف. ذوقك بلد يا ما انا اتجوزت. اخرس قطع لسانك. انا ست ستها. على فكرة انا صعب اكمل معاك، خلاص. وحياة رغم انا عدلك فيها، هلم تعابيني وهمشي من القصر ده. صدق ان انت وليه نكاديه وحلال فيك يمين الطلاق. ابقى اشوف مين هتغسل لك تاني. انت طالق.